كتير جدا من منشئين المحتوى اللي بيتواصلوا معايا في خلال الفترة الأخيرة بيتواصلوا معايا بسبب إن هم بيتعبوا على المحتوى بتاعهم، وبعد كده بيجوا بينزلوا الفيديو على منصة اليوتيوب بيلاقي إن الفيديو ما بيجيبش مشاهدات. وخليني هنا أقول لك على حاجة، أنت ممكن تبقى حرفيا منشئ محتوى محترف جدا، ممكن تبقى منشئ محتوى مهتم بالمحتوى بتاعك، بتقدم المحتوى بشكل كويس، تعبان في المونتاج، تعبان في السكريبت بتاع الفيديو، تعبان في طريقة تقديمك للفيديو، وحرفيا أنت عامل كل حاجة وبتتعب فعلا على محتواك وبتتعب في انتاج المحتوى بتاعك. لكن تيجي بعد كده تبص ترفع الفيديو على قناتك على اليوتيوب تلاقي ان الفيديو بتاعك حرفيا ما بيجيبش مشاهدات، والمشاهدات بتاعته بتبقى ميته. وخليني اقول لك هنا، انت ممكن تكون عامل حاجه من الحاجتين اللي انا هقول لك عليهم النهارده دول، وهقول لك برضو على بعض الاخطاء الشائعه اللي انا واجهتها مع منشئين المحتوى اللي تواصلوا معايا خلال الفتره الاخيره بخصوص الموضوع ده. لو انت دلوقتي واحد بتتعب على محتواك وجيت نزلت الفيديو على منصه اليوتيوب ولقيت ان الفيديو ما بيجيبش مشاهدات، فكده انت عندك حاجه من الحاجتين اللي انا هقول لك عليهم دول، يا اما الصوره المصغره مش كويسه، يا اما العنوان بتاع الفيديو مش كويس. خليني اقول لك على حاجه، ان الصوره المصغره والعنوان بتاع الفيديو دول اول حاجه المشاهد بيقع عينه عليهم اول لما بيشوف الفيديو بتاعك على منصه اليوتيوب. انا دلوقتي واحد فاتح اليوتيوب وقاعد بقلب في الصفحه الرئيسيه، ايه اول حاجه هتيجي مثلا لو فيديو ظهر لي في الصفحه الرئيسيه، او جميع الفيديوهات لما تيجي تظهر لي في الصفحه الرئيسيه، ايه اول حاجه انا عيني بتقع عليها؟ اول حاجه عيني بتقع عليها هي الصوره المصغره، بعد كده العنوان. واغلبيه منشئين المحتوى اللي تواصلوا معايا خلال الفتره الاخيره بتبقى هم دول المشكلتين الشائعين عندهم، يا اما الصوره المصغره مش قويه، يا اما العنوان حرفيا مش قوي. وهنا هقول لك على بعض الاخطاء الشائعه اللي انت لازم انك تتجنبها سواء في الصوره المصغره او العنوان. وقبل ما نبدا في الاخطاء الشائعه دي، خليني اقول لك ان الحاجتين دول حاجتين حرفيا مهمين جدا وعوامل رئيسيه من نجاح الفيديو بتاعك او من فشل الفيديو بتاعك. اول حاجه انا عايزك تعملها، عايزك انك تتجنب العناوين المعقده. يعني ايه تتجنب العناوين المعقده؟ يعني ما تكتبليش عنوان على الفيديو بتاعك محدش يفهمه غيرك، او محدش يفهمه غير الجمهور اللي بيتابعك. خلي العنوان بتاعك يكون عنوان بسيط عشان يقدر حتى ان اللي بيشوف الفيديو في الصفحه الرئيسيه يقدر ان هو يكمل العنوان لغايه النهايه. ما تحطليش حاجه في العنوان او ما تحطليش كلام في العنوان، كلام يكون معقد يصعب على المشاهد ان هو يكمله للاخر او حتى يفهمه. لان هو لو لقى في حاجه معقده في العنوان او حاجه هو مش فاهمها في العنوان، هو ولا هيفكر ان هو اصلا يدخل على الفيديو، ولا هيفكر ان هو يكمل العنوان لغايه الاخر عشان يفهم حتى موضوع الفيديو ده ايه. فانت كده اخدت نسبه ظهور بس ما فيش نسبه نقر على الفيديو بسبب ان العنوان بتاعك معقد. عنوانك انت ما حدش بيفهمه غيرك او غير بعض الناس اللي بيتابعوك في القناه. حاول ان انت تكون بسيط في العنوان بقدر الامكان. الحاجه الثانيه اللي لقيتها برضو عند منشئين محتوى كتير ومنشئين محتوى كتير خلال الفتره الاخيره وقعوا في كارثه حرفيا بسبب الموضوع ده، وهي العناوين الكاذبه. خليني اقول لك ان العناوين الكاذبه هتعرضك لثلاث حاجات من اللي انا ممكن ان انا اقول لك عليهم دول. اول حاجه، انت لو كتبت عنوان كاذب، هو اولا اول لما المشاهد يبدا ان هو يشوف الفيديو في الصفحه الرئيسيه، قرا العنوان، جه دخل على الفيديو، قعد اول دقيقه في الفيديو لقى ان عنوان الفيديو حاجه وموضوع الفيديو حاجه ثانيه، هو مش هيكمل اصلا معاك الفيديو للنهايه. وحط الكلام ده كده يقين جواك. والحاجه الاولى هيترتب طبعا عليها الحاجه الثانيه، ان اليوتيوب اصلا بيعرف اذا كان الفيديو ده مهم او اذا كان الفيديو ده كويس او موضوعه كويس ولا لا من خلال بقاء المشاهد جوه الفيديو. يعني المشاهد لو قعد مده كبيره معاك من الفيديو او قعد مده كبيره في الفيديو بمعنى اصح، بيعرف اليوتيوب ان الفيديو ده الموضوع بتاعه مهم وان المشاهد مهتم بموضوع الفيديو وان الفيديو بتاعك حرفيا كويس، فبيبدا ان هو يقترحه لك على الجمهور المستهدف او الجمهور اللي انت بتستهدفه من خلال قناتك. فانت لو عملت عناوين كاذبه وجاء عدد كبير جدا من الناس بدا ان هو يدخل لك على الفيديو ولقى ان الفيديو اصلا موضوعه غير موضوع العنوان، وقعد مثلا معاك 30 ثانيه او قعد معاك دقيقه في الفيديو، هو حرفيا اليوتيوب مش هيبدا ان هو يقترح لك الفيديو ده، لان هو بيعتمد على متوسط مده المشاهده، يعني متوسط بقاء الجمهور في الفيديو بتاعك اللي انت بتقدمه واللي انت حاطه على القناه بتاعتك، بيبدا على اساسه ان هو يقترحه على شريحه اكبر من الناس. فانت لو عملت عنوان كاذب او عنوان مضلل، المشاهد هيخرج على طول من اول الفيديو، ودي حاجه بتبقى مش صح اطلاقا. وطبعا الحاجه الثانيه هيترتب عليها الحاجه الثالثه، يعني كل الحاجات اللي انا بكلمك فيها دلوقتي دي مترتبه على بعضها. ايه الحاجه الثالثه اللي انت ممكن تقع فيها؟ الحاجه الثالثه اللي انت ممكن تقع فيها ومن خلال العناوين الكاذبه، ان انت ممكن تاخد سياسه المحتوى المضلل والمخادع والممارسات الاحتياليه. سياسه المحتوى المضلل والمخادع والممارسات الاحتياليه كفيله حرفيا ان هي تقفل لك قناتك وتوقف لك الربح من على قناتك، لان اليوتيوب لو شاف ان العنوان وان الصوره المصغره مش بيدلوا اصلا على المحتوى اللي جوه الفيديو او على المحتوى المقدم جوه الفيديو، هو حرفيا كده خلاص انت كده قلت لليوتيوب انا كده انا بضلل المشاهد، انت كده
بتقول له وقف لي الربح على قناتي، انت كده بتقول له ان انا واحد مخادع عايز ان انا ادوبك الم مشاهدات، بس بلم مشاهدات بطريقه غير شرعيه. ايه ده يا عم هشام بطريقه غير شرعيه ازاي؟ الطريقه دي طريقه غير شرعيه، ان انت لما تيجي تكتب العنوان حاجه والصوره المصغره حاجه وموضوع الفيديو اصلا من جوه اللي هو الاساس يبقى حاجه تانية خالص، يبقى انت كده حرفيا بتضلل المشاهدين. يبقى ساعتها اليوتيوب له كامل الحق ان هو ياخد معاك الاجراء ده وان هو يوقف لك الربح على قناتك، او حتى لما قناتك تيجي تتقدم للمراجعه للانضمام لبرنامج شركاء اليوتيوب يبدا ان اليوتيوب يوقف لك الربح عليها، او بمعنى اصح يطلعها لك من المراجعه وهي غير متوافقه مع سياسات يوتيوب. هديكم ابسط مثال عن المحتوى المضلل والمخادع. ما ينفعش ان حضرتك مثلا تكوني عندك محتوى طبخ وتيجي رفعتي فيديو على القناه بتاعتك وجيتي رحت حاطه مثلا على الصوره المصغره بتاعت الفيديو ده محمد صلاح، وكتبتي مثلا في العنوان هدف محمد صلاح. جه المشاهد هو مثلا بيدور على حاجه معينه وبيدور على اهداف محمد صلاح، جه ظهر له الفيديو بتاعك، جه دخل جوه الفيديو لقاك ان انت بتعملي وصفه للمكرونه البشاميل. طب كده ايه علاقه محتوى الفيديو بالصوره المصغره والعنوان؟ مفيش اي علاقه اطلاقا. فمحدش يلجا ان هو يجيب مشاهدات بالطريقه دي، لان دي حرفيا ممارسات احتياليه واليوتيوب حرفيا خلال الفتره الاخيره ما بيحلهاش. ودي كانت بعض الاخطاء الشائعه اللي بيرتكبها منشئين المحتوى في القنوات بتاعتهم. طيب انا دلوقتي واحد عايز ان انا اهتم بالعنوان بتاعي وعايز اهتم بالصوره المصغره بتاعتي، انا خلاص مش هعمل كل الكلام اللي انت قلته ده، بس هبدا بقى ان انا اهتم بعنواني بطريقه ثانيه، لان انا برضه عايز ان الفيديو بتاعي يحقق مشاهدات، وعايز ان القناه بتاعتي الانتشار بتاعها يوسع، وعايز ان المشاهد بتاعي يقعد اكبر فتره ممكنه جوه الفيديو. اعمل انا ايه في الموضوع ده؟ اول حاجه انا عايزك تهتم بيها عشان تعمل عنوان قوي للمحتوى بتاعك ايا كان ايه هو المحتوى بتاعك، عايزك تلعب على المشاعر، لان المشاعر حرفيا هي عليها دور كبير جدا وعليها عامل كبير جدا على منصه اليوتيوب. ده رقم واحد. حاجه رقم اتنين، عليها عامل كبير جدا في اتخاذ المشاهد للاجراء اذا كان يدخل على الفيديو بتاعك او لا. طب ايه هي يا عم هشام؟ يعني ايه قلب على المشاعر؟ يعني عايزك تهتم بالفضول، وعايزك تهتم بالغموض، وعايزك تهتم بالرغبه، وعايزك تهتم بالخوف. حاول ان انت في عناوينك تجمع ما بين الاربع حاجات دول، تخلي المشاهد عنده الفضول ان هو يدخل على الفيديو، تخلي المشاهد اول لما يشوف العنوان بتاعك يحس ان العنوان بتاعك غامض. مش بقول مش مفهوم، لا بقول يبقى غامض، يحب ان هو يدخل على الفيديو عشان العنوان حرفيا شده وحصل فيه غموض كمان. يعني انت بمعنى اصح كده اثرت الغموض جوه المشاهد. طب يا عم هشام بالنسبه للخوف، الخوف مثلا حاجه شبه محتوايا، اقول لك مثلا ايه 4 اخطاء تدمر قناتك على منصه اليوتيوب، ده كده انا خوفت المشاهد من حاجه المفروض ان هو ما يعملهاش جوه قناته وما يعملهاش في قناته اصلا على اليوتيوب، فهو هيحب ان هو يعرف وهيبقى عنده الرغبه ان هو يعرف ايه الاخطاء اللي هو لازم ان هو يتجنبها. انت كذلك في محتواك لازم ان انت تهتم بالاربع عوامل دول، عشان الاربع عوامل دول مهمين جدا. ننقل على الحاجه اللي بعد كده، خلي دايما عندك ان الصوره المصغره تكون مكمله للعنوان، او العنوان يكون مكمل مع الصوره المصغره. يعني ايه الكلام ده؟ هديك دلوقتي ابسط مثال انا عملته في قناتي خلال الفتره الاخيره، او امثله على العناوين اللي انا عملتها وكانت الصوره المصغره مكمله معاها. طب ايه هي يا عم هشام؟ اول حاجه الصوره المصغره اللي هتظهر قدامك دلوقتي دي انا كنت كاتب فيها سر نجاح القنوات الصغيره. لو جيت بصيت على العنوان بتاعها هتلاقي ان العنوان بتاعها اليوتيوب يعلن عن زياده المشاهدات. اي قناه صغيره هتبدا ان هي تشوف الفيديو ده هتبدا ان هي تدخل عليه، لان هي عايزه تنجح. اي قناه صغيره بتبقى بادئه على منصه اليوتيوب بيبقى هدفهم النجاح وعايزين ينجحوا بسرعه وعايزين يزودوا مشاهداتهم على القناه. فساعتها كده انا عملت بمعنى اصح عملت رغبه عند المشاهد ان هو يدخل على الفيديو بتاعي. الصوره الثانيه اللي هتظهر لك برضو دلوقتي اللي هي وداعا لل 4000 ساعه مشاهده. وداعا لل 4000 ساعه مشاهده دي كده انا حرفيا عملت او جمعت ما بين حاجتين، جمعت ما بين الرغبه وجمعت كمان ما بين الفضول عند المشاهد. يعني ايه وداعا لل 4000 ساعه مشاهده؟ احنا دلوقتي شرط من شروط تحقيق الربح في يوتيوب ان انا لازم ان انا اكمل ال 4000 ساعه مشاهده عشان اقدر ان انا اربح من الاعلانات. يعني ايه بقى ال 4000 ساعه مشاهده؟ هو بيبقى كده المشاهد بمعنى اصح واقف قدام الفيديو هو مش فاهم يعني ايه، فبيضطر ان هو يدخل عليه. لو دخل على الفيديو من جوه هيلاقيني ان انا بتكلم على طرق بيتبعها منشئ المحتوى في الفتره الاخيره ممكن تؤدي ان هو حرفيا ما يقدرش تماما ان هو يجمع ال 4000 ساعه، وفي نفس الوقت في اخر الفيديو اعطيله الحلول كلها اللي هو يقدر ان هو يعملها عشان يكمل ال 4000 ساعه مشاهده، ويقدر ان هو يجيب ال 4000 ساعه مشاهده بشكل كبير جدا. الصوره المصغره اللي هتبدا ان هي تظهر قدامك دلوقتي انا كاتب فيها وداعا للقنوات الصغيره بعد هذا الاجراء، وكاتب بقى العنوان ايه؟ كاتب وداعا للقنوات الصغيره احذر تحقيق ال1000 مشترك. برضو المشاهد هنا بيبقى واقف قدام الفيديو هو في حاجتين متضاربين، ايه الاجراء اللي انا ممكن ان انا اعمله يودي ان قناتي حرفيا تبقى خلاص تموت نهائي، او ممكن يفكر مثلا ان اليوتيوب دلوقتي خلاص مش هيدعم القنوات الصغيره اطلاقا، وفي نفس الوقت انا كاتب له في العنوان احذر تحقيق ال1000 مشترك. طب يعني ايه احذر تحقيق ال1000 مشترك؟ انت يا عم مجنون؟ ما انا لازم ان انا احقق ال1000 مشترك عشان ابدا ان انا كمان اكمل معاهم ال 4000 ساعه عشان اقدر ان انا
تحقق ربح. فيا رب تكون الامثله دي كده عرفت ان انا اوضح لك بيها المقصود. انت كذلك في محتواك تقدر ان انت تجمع ما بين كل الحاجات دي. لو جمعت حرفيا ما بين الحاجات دي حرفيا قناتك هيزيد عليها المشاهدات بشكل انت لا يمكن انك تتخيله، لان زي ما قلت لك من شويه العنوان والصوره المصغره عليهم عامل كبير جدا في سواء في نجاح الفيديو او فشل الفيديو بتاعك. وانت الاختيار في الاول وفي الاخر في ايدك. عايز تنجح الفيديو هتعرف انك تنجحه بعد الفيديو ده. مش عايز ان انت تنجح الفيديو وعايز ان هو يفشل وعايز ان انت ما تجيبش مشاهدات، ما تهتمش باي حاجه من اللي انا قلتها لك دي. وهو ده كان الفيديو بتاع النهارده اللي انا حبيت ان انا اعرفك فيه بعض الحاجات دي. صدقني امشي على الحاجات دي واهتم بيها وهتلاحظ الفرق بشكل كبير جدا في القناه عندك. لو عندك دلوقتي اي استفسار او عندك اي سؤال انزل اكتب لي تحت في الكومنتات وهتلاقيني برد عليك. لايك وشيرك وسبسكرايبك واشوفك الفيديو الجاي. سلام.